مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيناكم فيديو جديد وجولة جديدة. جولتنا بين سلسلة الجبال الألب. اسم المدينة والله ما عم بعرف وين، بس هي بنص سلسلة الجبال. خلينا نتابع جولتنا وشوفوا الطبيعة حلوة والشلالات يعني بتجنن.
يا سلام، بس من الشجر ما عم تبين شلال. هذا الشلال طبعا التحتاني، نحن صورنا فوق، الا هذا التحتاني نفسه بس لتحت عم ينزل لتحت. بس زكور في سيارة تحت. شوفوا اصدقائي قديش مي صافيه. هاي بتوقع هذا الشلال كله مية الثلوج، الثلج. شوفوا اصدقائي، شوفوا وحتى بالحيطان بتلاقيه مثل الشلالات عم ينزل.
طبعا عندي لا ولا ولا بلاش عارف ولا aí motivo tá bom tem comigo ganz Deutschland ganz Österreich mere ko gut na lokte mere na ganz Österreich زلمة البيت سعودي بدري وشمالي ya أبشر أقول لك أنت خلاص foto mı ama foto aynı foto هي الكسكوت ما بعد كاش جو هلا شانس